الله ما شاء الله، اول مرة ستين ذوق الدلاع، اللهم صل على النبي. دلاع الطلح ولا يعلو عليه. نبارتاجي معكم موجود، انا مش نوريكم، موجود في عماد الطلح تابع المزونه، موجود في بحيرة دلاع بتاع خونا فيصل. سي فيصل. اهلا، عسلامة. عيدك مبروك. سنين دايمة، كل عام وانت بخير يا اخوي. سنين دايما اخويا، ربي يبارك لك. يعيشك. سامحني، هذه الطلح من اكثر لا، عمادة في انتاج الدلاع. في تونس في كاملة. تونس كاملة، international. ما شاء الله شباب، قال لكم اكثر عماده تنتج الدلاع في تونس كاملة، international، ما شاء الله اخويا. تبع المزونه. تبع المزونة، المزونة تبعد على المزونة 38 كيلومتر. إيه؟ وتبعد على بالخير 38 قفصة، بالخير قفصة 38 كيلومتر. انتم تابعين المزونه ولا قفصه؟ تبعين المزونة احنا، تبع سيدي بوزيد. Apparemment التجارة يكلموا فيا على الدلاع يا اخويا، والله ما شاء الله اخويا، اللهم صل على النبي، جو محلاه اخويا، بحيرة، اللهم صل على النبي، بجنب بسم الله ما شاء تحت الله. جبل بوهدمه، جبل بوهدمه هذا الزيتون والدلاع، اللهم صل على النبي. والاسوام خويا فيصل؟ والله الاسوام في متناول الجميع، مرحبا بالناس الكل. إيه. الاسوام الكيلو قداش فيصل؟ الكيلو 850، 900، 1100، المفيد في والله في المتناول خويا. إيه، في المتناول، واللي حاب يكلمنا على هاي، قداش؟ 28 هاي. 302 939، ومرحبا بالناس الكل. ومن الناس الكل مرحبا. تجيك من تونس كاملة. من كل تونس كاملة. Apparemment جاي شكون من مدنين اخويا، ماشي يكلم السلام شكون. عليكم. السلام ورحمة الله، هلا، عيدك مبروك، كل عام وانت بخير. دايما. اخويا، سنين دايما، لاباس عليك، الله يبارك فيك الولد هذا، مرحبا بك، لاباس عليك؟ لاباس. الحمد لله، والله ما شاء الله اخويا، اللهم صل على النبي، والله vue، اللهم صل على النبي. اما فيصل لما دخلت اللي طلع البحاير الكل نلقى فيها الدلاع هذايا اكل الابيض، البذور ما عادش يا اخي تباع هكي. لا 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 لا، ثم ترى فيه السفورة هذه من الشمس، هذا سبب الشمس فهمت؟ هاي. وعادي. ما عادش الدلاع كتول الابيض لا لا، البذور نتاع ما عادش. لا لا، هذاك باع ليه؟ بعلي بعلي بعلي. إيه. عند حاتم خويا هذاك. ما شاء الله اخوي، وعيدك مبروك يا اخوي، كل عام وانت بخير، سنين دايما اخوي، لاباس عليك.